سلام الاخوان، سلام الاخوات، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة لهاد البوفه تاع مراكش راه جلد الماعز. بالنسبة للعبار ديالهم راه القياس الكبير 50 على 30. بالنسبة لثمن الجملة داير 220 درهم ثمن الجملة ابتداء من 10 البياسات. حنا كاينين في مراكش، نديرو التوصيل في المغرب كله، هو حتى في اوروبا، في بلجيكا وهولندا وفرنسا، فيما كنتي توصلك السلعة والدفع عند الاستلام. الا كنتي داخل المغرب تتشد سلعتك عاد خلص. بالنسبة للتوصيل راه 50 درهم ثمن التوصيل. تنصيفط بزاف السلعة لطنجة، تطوان، الناظور، الحسيمة، العرايش، الشاون، وزة، المضيق، الفنيدق، مارتيل، كاع المدن تاع الشمال راه تنصيفط لهم السلعة. حتى تشد سلعتك عاد خلص. بالنسبة لثمن الجملة راه 220 درهم ثمن الجملة. ثمن التقسيط اللي بغا وحدة ولا جوج ولا ثلاثة 250 درهم، واللي بغاهم عامرين راه دايرين 350 درهم عامرين، تيكونوا عامرين بالقطن، تيهزو 12 كيلو تاع القطن. العبار ديالهم راه 50 على 30. بالنسبة لرقم الواتساب والهاتف 06 09 26 07 52. هادو راه جلد المعز، حاجة مزيانة. العبار ديالهم 50 على 30. ثمن الجملة 220 درهم ابتداء من 10. ثمن التقسيط 250 درهم، اللي بغاهم عامرين 350 درهم. حتى تشد سلعتك عاد خلص. وثمن التوصيل 50 درهم إلا كانوا خاويين، 50 درهم ثمن التوصيل. فيما كنتي في المغرب تتشد سلعتك عاد خلص، الدفع عند الاستلام. حنا كاينين في مراكش، نديرو التوصيل في المغرب كله، وحتى في الدول الأوروبية تنصيفطو السلعة. والله يسر الجميع، واش مبروكة.